شباب غنوا معي، في صابونة على المجلة، في صابونة على المجلة، على المجلة في صابونة بالليل يا عيني بالليل. يا بترغي يا ما بترغي، يا بترغي يا ما بترغي، يا ما بترغي بالمرة بالليل يا عيني. محمد شو في؟ حدا صاير له شيء؟ وين كنتي لهلا؟ صار لنا يومين عم نتصل وما عم تردي، وينك؟ كنا برحلة وهنيك ما في تغطية وخلص الشحن، ضعنا وصار معنا مشاكل كتير. نادين أبوكي رح يجن، لازم تحاكيه فورا. كذبي لك شي كذبة معقولة؟ ها؟ رحنا على رحلة الجامعة، ليش لحتى أكذب يعني؟ ألو مرحبا بابا. وينك لهلا؟ ها؟ وين كنتي؟ صار لك يومين مجننتينا، عم تفهمي؟ إذا رحتي على الجامعة بتتعلمي قلة الأدب؟ بابا على مهلك، اسمعني شوي. لو تعرف انت شو صار، رفيقتنا انتحرت، رمت حالها تحت القطار، اسعفناها بس ماتت. هاتا وينك ولا بنت؟ هلا فورا بدك تقولي لي وين كنتي. لا تصرخي على البنت سلمى، هاتيها لشوف، طولي بالك عليها، لا تصرخي. بنتي اسمعيني شوي. يي والله هالختايرة بيشيلوا الهم من على القلب. ايه والله معك حق، واحد منهم بده يجيب حاتم ضرة على مرته. أنا ما بنزل على ضرها، فتح عينك هالقد، أنا الأولى والأخيرة. حياتي أنا باخدك، رح تصيري مرتي. شكل عطلتكم كانت حلوة يا شباب. مزبوط أستاذ، رحنا رحلة. حلو كتير، ممتاز. انتو بتعرفوا.